البنات، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عن الطلب ديال الناس اللي شافوا la vidéo ديال ستي سيدي معروف، دابا غنوريكم. قبل كنت وريتكم les appartements économiques ديال السكن الاقتصادي، ودابا غنوريكم الطريق ملي غنمشيو les villas بالنسبة للناس اللي طلبوا وال haut standing. هانتوما غتشوفوا معايا بالنسبة لهاد الطريق، هذا هو الشارع الرئيسي ديال سيدي معروف. الا كنتي جاية من المستقبل فين كاين station Total كتجيو هكا، ولا كنتو جايين من سيدي مسعود كتجيو بالعكس، يعني كتجيو من الجهة الاخرى كتماو جايين، يعني هذيك الجهة ديال سيدي مسعود وهاد الجهة اللي من هنا فين غادا انا ديال المستقبل station Total. هانتوما شوفوا، كطلعوا مع هاد الطلعة هنا فين كاينه les collines. حتى هنايا كاين واحد، بالنسبة للناس اللي intéressés راه كاينين هنايا des appartements زوينين بزاف. هانتوما شوفوا كيف دايرين، surtout هاد الدنيا كاملة راه غتعمر بالبني. شنو هنا راه كانت ارض فلاحية وما بقاتش. هنايا راه داكشي زوين بزاف صراحه. ها هما هادو بالنسبة للناس اللي شراو المرة الاولى راهم ساكنين. je pense que هاد الفاصل هنايا هاد الاول راه مازال ما تبناش. اللي intéressé وبغى يشري راه كاين هنايا. المهم انا كانت ma cousine كانت خدات فيهم، ولكن صافي دابا شي 5 ans plus كانت خدات دارها، كانت خدات je pense ب 76 مليون، 76 مليون، 76 متر. هنايا راقيه، شفتوا هاد الفاس هنايا حتى هما ديور. صراحة هاد ال quartier فيه ال calme. هانتوما شوفوا هنايا، هادو ما عندهمش علاقة بال projet ديال سيتي سيدي معروف، هادو les collines فيهم بزاف ديال les projets. المهم انا كنعرف غير السمية هاد les collines حيت هي اللي داخله لها بالنسبة فين ساكنة صاحبتي. وهنايا البنات كتوصلوا هنا وكدوروا كطلعوا هاد الطلعه. هانتوما شوفوا vraiment الفيلات اللي دايرين ديال سيتي سيدي معروف زوينين. دابا هنا ملي غنطلعوا من هنا تنكملوا هاد الشارع عاد غنبداو في داكشي ديال سيتي سيدي معروف. هنا هادو les appartements اللي كيف قلت لكم مبنيين اللي قبل حتى هما راه باقي فيهم البيع. ها نتوما هادو اللي en face معايا كيف كتشوفوا راه باقي ما مسكونينش. les intéressés شوفوا حتى هاد الفاس راه هنا ما مسكونش. هنايا بحال كنقولوا حي راقي زوين بزاف وفيه le calme، ما فيه حتى شي مشاكل. شفتوا الاسم ديال le projet les collines. je pense que هذا ها هو البيرو ديال ال bureau de vente ديالهم. خلي لكم النمرة، نشوف لك كاينه شي نمره هنا، ما حاطينش النمرة franchement. المهم كي شفتوا كطلعوا tout droit كيبان لكم هذا البيرو ديالهم ديال البيع. donc هادشي كامل اللي باقي هنا راه تابع les collines. هنا كنقول لكم بالنسبة للناس اللي باغين يشريو في des appartements haut standing وداكشي ال classe وداكشي، هنايا انا غير في الطريق قلت نستغل الفرصة ونوريكم. ها هي النمرة ديال le projet، ها هي هذه ديال les collines البنات اللي بغاها. شفتوا vraiment داكشي زوين وعندهم syndic ودايرين جريدات الوسط l'immeuble، كاينه واحد الوسعه فيها جريدة كبيرة وداكشي مصوب زوين على حقه وطريقه. donc دابا البنات غنجيو باش نوريكم les projets ديال سيتي سيدي معروف. هانتوما هنا راه مازال دايرين، je pense غيديروا شي projet هنا ديال le 25، ما عرفتش le 25 d'une date ولا le 25 غيكونوا خاص قصدي بها des dates. المهم هذا هنايا هاد الابرا مازال ما تبناتش. ودابا هنا البنات هما اللي قلت لكم ديال سيدي معروف، ها هما هادوك اللي دايرين عليهم الحيط. شفتوا، ندوركم شوية واخا. هانتوما البنات بالنسبة لهادوك اللي بغاو يشوفوا هذاك le projet ديال سيتي سيدي معروف ال haut standing، هو هذا راه ما عندوش علاقة بالهادوك les appartements ديال ال économique ديال السكن الاقتصادي. ها هو بوحدو مدورين عليهم حيط على عزول هنايا. هانتوما شوفوا السكنة كيفاش دايرين، هادو جايين بحال شكل des petites villas، شفتوا بحال سكن مستقل، يعني ما كتلقاوش الناس ساكنين تحت والفوق. هادو des petites villas اللي كاينين، هانتوما غتشوفوا مازال هادو القدام. هانتوما هادو haut standing، هانتوما شوفوا في l'autre côté en face معاهم. هانتوما شوفوا هنايا هامilton، سميتو هامilton هاد le projet. شوفوا البنات كيفاش داير هادشي بزاف صراحة. هذا موروكو في ديال اللي وريتكم سميتو المغرب. بالنسبة للناس اللي عندهم les moyens. السكن الاقتصادي. هانتوما شوفوا، بعاد على السكن الاقتصادي. شوفوا هادشي شحال بزاف. هادو كيف قلت لكم هنايا، هاد ال quartier سميتو مومودو، وداك ال quartier اللي هي ها هو حنا دابا قربنا ليه، اللي هي سميتو المغرب. ها نتوما دابا هادوك هما السكن الاقتصادي ديال cité سيدي معروف. شفتوا هنايا السكن الاقتصادي كامل هذا ديال سيدي معروف كيف كتشوفوا معايا. بلاتي نزومي ليكم. شو كتجيو هنا، يعني كيتحبس عازلينو. شوفوا، بلاتي نقص شويه. هانتوما هذا سكن اقتصادي كامل جاي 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 حتى لهنايا. هانتوما شوفوا، جات هاد ال rond-point اللي هنا صافي، وحبسوا الطريق، داروا بحال شكل الحائط باش يعزلوا ما بين السكن الاقتصادي وهاد les petites villas اللي هكا دايرين. هانتوما شوفوا الشكل ديالهم. donc اللي بغى، اللي intéressé بالسكن الاقتصادي، راه كاين فيديو قبل منه حطيته. وهاد la vidéo هذا بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو، اللي عندهم تبارك الله les moyens وداك الشيء، وبغاو يشريو في بلاصة زوينة معزولة على السكن الاقتصادي. كيف قلتو، السكن الاقتصادي فيه حكا صحاب الاستفاده، صحاب الكاريانات. Ça n'empêche pas كنقولوا زعما راه الانسان كله حجر وطوب. راه كاينين الناس عايشين في الفيلا وكيكونوا ما مزيانينش، وكاينين الناس عايشين في الكارين وكيكونوا مزيانين، والعكس كذلك. يعني في اي بلاصه، يعني ما كنعموش. هذوك اللي ساكنين في الكاريانات راه ما اختاروش يسكنوا في الكاريان، يعني حتى هما كيتزادوا على قلة الشيء، ما كيكونش، وربي كيسهل عليهم، كيخدموا، كيديروا فلوس، وتا هما كيتحولوا. كتلقى هادوك اللي في الكاريان حتى هما ولادهم سهل عليهم الله، هما اللي ساكنين هنا في هاد les petites villas بحال هكا، واش فهمتي؟ donc ما نبقاوش نحكموا على الناس. شوفوا هنايا هاد les appartements كيفاش دايرين غزالين، بالنسبة للناس اللي ما يقدروش يشريو في هاد ال face. ها نتوما راه يقدروا يشريو في هاد ال face هنايا. ها هو هنايا البيرو ديال livraison ديالهم، تقدروا تكتبوا غير هاد السميه. شفتوا هاد السمية اللي هنايا هامilton، وديك الساعة راه طلع لكم في جوجل، وتقلبوا على numéro التليفون ديالهم. شوفوا الشارع، راه شارع كبير. شوفوا شوفوا هادشي البنات، غزال تبارك الله. شوفوا هنايا هادشي زوين صراحه. بالنسبة اللي ما خداش على اليمين ياخذ على الشمال، صراحة هادشي زوين. شوفوا هنا هاد ال projet راه سلموا للناس، راه كاين اللي ساكن. هانتوما شوفوا بالكاميرات، بداك الشيء غزال تبارك الله، vraiment والله الا زوين هادشي. هانتوما شوفوا شوفوا هنايا ال parking ديالهم كيف داير بحال شكل مول. شوفوا هنايا، نوريكم هاد البلاصة مصوبين، دايرين لها déjà الجرده وداك الشيء. هانتوما شوفوا الشكل، شوفوا شوفوا، صراحة هادشي زوين تبارك الله، vraiment البنات هادشي كيعجب. شوفوا هنا غيحلوا قهوة كبيره. شوفوا، بالنسبة le 25 je pense كازابلانكا غيكون سميت le projet. شوفوا le projet، la pharmacie حتى هي كاينه، كلشي تبارك الله غزال وزوين نقي، بعيد على الضوضاء، بعيد على المشاكل. بحال كتقولوا هاد البلاصة البنات سيدي معروف لتحت وهما شوية في الطلعة جات معزوله. وكيف كتشوفوا هانتوما غتشوفوا القدام، يعني هاد البلاصة كاملة راها فيها des appartements، ماشي ديال l'économie، des appartements هذوك ال haut standing، ال métrage كبير، الفيلات. هانتوما شوفوا البنات، صراحة الله هاد ال quartier والله الا زوين. بالنسبة اللي باغي يتوكل على الله، من الاحسن ياخذ هنايا صراحه. يعني راه كيقول لك ديما قلب على السكنة اللي فيها le calme، فيها الناس مزيانين، ما فيهاش صداع، ما حداهاش الضجيج، ما حداها حتى شي حاجه. صراحة هادشي كله غيطلع زوين. وغنوريكم البنات طريق اخرى. OK، غنوريكم طريق اخرى بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو من بوسكوره. هانتوما دابا انا غنطلع على البوسكوره، تشوفوا الطريق اللي غنمشي منها. شوفوا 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 تبارك الله، هاد الاراضي كلها البنات كانت فلاحيه. شوفوا هاد ال projet اللي en face معايا حتى هوايا، ها هو. غنحاول نزومي لكم على النمرة اللي بغا حتى هو intéressé. غير تبقاو تسولوا في بزاف des projets، فهمتي، باش تبقاو يا اما يعني اللي intéressé باغا تشري. هانتوما شوفوا هذا حتى هو راه projet زوين. شفتوا حتى هما يا standing معزولين، شفتوا حتى هما فيهم parking، فيهم كلشي، فيهم. فيهم جريدات. شفتوا الجريدات؟ ها هو هذاك الحيط اللي قلت لكم هنا الكماله، بحال تقولوا هذوك الفيلات وهذوك ال holding بالنسبة les appartements زوينين، كلهم دورين عليهم حيط، يعني بنادم ما عندوش منا شي خاف، كلهم فيهم sécurité، فيهم كلشي. ها هما les numéros التليفون عاوتاني اللي بغا هنا، هادو التليفونين بالنسبة les intéressés. بالنسبة اللي بغى يشري في هذا ال quartier يجي، راه كاينين بزاف ديال les projets. بالنسبة دابا فاش درت لقيت بزاف ديال les projets، يجي يسول هنا ويسول ليه ويشوف les avantages في كل projet ويتوكل على الله. الله يسهل على كل واحد يا ربي. هانتوما البنات هنا فاش كتخرجوا راه كتخرجوا على ضرابنا، هذا ال quartier سميتو ضرابنا. هانتوما بلاتي نوريكم هنا اللي كيعرف فين كاينه City Club وداكشي، راه كيطلع منها الطلعة. غنوريكم واحد الطلعة كيطلع منها. شوفوا l'autoroute راه هي قريبه. حتى بالنسبة للبنات اللي غيشوف هادشي يقول لك راه قريب لي هادشي، حتى هو ان شاء الله راه كلشي غيتحول، غيمشيو يعني عندهم الاستفادة. اللي عنده ارضو غيخلصوا، اللي ما المهم غيديروا معاهم بحال باش هادشي كامل حتى هو غيطلعوا des appartements. L'autoroute راه هي en face معانا. شفتوا هاد الطريق راه كتخرج حتى البوسكوره هادي اللي انا دابا غادا معاها. اللي كيعرفوا زين ديال التبن راه غتكون من تما كينزل على هذيك الطواله، واللي جا شاف le projet وما بغاش يدوز على طريق سيدي معروف وعاد يضرب ديك ال trajet الكبيرة، هذه راه trajet مختصره زوينة. كنتمنى البنات نكون فدتكم في هذا الفيديو، واللي بغات شي حاجة ولا شي تساؤل تقدروا ثاني تخليه ليا بما لقيتو في الوقت ونجي نجاوبكم. كيف قلت لكم هذا الشارع هذا اللي غيبان قدامي، هذا اللي على اليسار، راه الا مشيتو طول حتى هو غيخرجكم على فين كاين l'hôtel هيلتون اللي دارو جديد في الطلعة ديال بوسكوره، حدا فين كانت City Club في الطريق. وهانتوما القنطرة ديال ضرابنا. Donc يعني الطريق راه كاينه بزاف الطرقان اللي كتهودك لتماكين. صراحة كيف قلت لكم اللي بغى ياخذ في هذا ال projet يزعم ويتوكل على الله وياخذ، هادشي راه زوين. شو هادشي كامل راه ما غيبقاش لا في اليمين لا في اليسار، من غير الناس اللي شادين ساكنين هنايا بتيتري وعندهم les petites villas وداكشي مقادين وراقيهم داكشي، هادوك راه غيبقاو، وصحاب الارض حتى هما غيبقاو، وداكشي اللي عشوائي داكشي راه ما غيبقاش. Donc هاد ال chantier البنات راه كيخرجكم directement في بيترومين، كتخرجوا حتى بيترومين. هادشي اللي كاين، وكنتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف لكم على القلب وتكونوا استفدتوا. كيف قلت لكم اللي بغى يعرف الثمن ديال ال métrage وبغى يعرف بزاف les informations، يا اما يديبلاصا sur place فين كاين هاد les projets، يا اما يدخل هذوك يعيط في التليفون. وهو من الاحسن فاش كتبغي تشري خاصك تجي ديبلاصا وتسول وتبحث ودير la comparaison ما بين هاد le projet ومن هاد le projet، فهمتوا؟ باش حتى شي واحد ما يتخرب وكلشي يشري على خاطرو. وتهلاو البنات، وكنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم على خير وبخير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله.